يقول لك صايرة حرب شوارع بالبرازيل بنهائي كأس البرازيل بين كروزيرو واتلتيكو مونيرو، 23 طرد. هالك هذا جاي من مارفل، جابوه من مارفل. هالك هذا الاخضر هذا الهيج جابوه من مارفل، جابوه وياهم باللعبة، قاعد دق بوكسات هيج، دق بوكسات. هذا هالك البرازيلي. ادري انت قليل عمر، ايش كبرك، ايش طولك، ايش عرضك، وين جايين احنا؟ هم محسن عجيل هذول الواعيب اللي اشتهروا بالعراق، هم سووا سوايتكم يلعبون. محسن عجيل شقيق اللاعب ديماريا يلعبون لعب محترم، ما حد تعارك بيهم، ما حد اخذ له طرد، مع العلم هم يلعبون على التراب، ساحة ترابيه. ادري انتم موفر لكم بالبرازيل ساحة وحكم، شنو دق بوكسات، صايرة حرب شوارع. عموما هذا هالك جاي من مارفل، هذا الاخضر.